إثنا نكون نزرع بلك مرة سواليض الغشيك سبي ثلاثة تعقضن غلينا القاعة لي زاسوسياسيون غادي تعقضن تلي ديريكتور سبي ثلاثة تعقضن خشاش ترايض حاشا ما بري ما تصايروا ليك ذا الغاض تحني نظام فهمت دونك نكوني ماشي سزوخ ماشي تسويح تاكيا يقد تسلالين يرقازل خاطر ترى كلمة ترى قويت مع خاطر ماشي عايش ما تقول هذيك كما تقول هذيك كي تلطار مرة ترى قويت مع جزائري مغلين يوليون انا بتشرب عبوريك وتنتعاونوا الحمد لله يا رب العالمين. الحق غازل ماشي قولاش الحق غازل قيلا ماشي ملي كتبقى تلحق صور ديال الدولة انا غير صور ديال البنكة انا خاطر لا رزقي وفكايتي تشري ربي اتفرقا الجزائري فهمت اين ويزمرا ابري فريك شادين كان يوثمتنا قلا جيري مرة باللي كونوا قوالا ويفقى على فلي هذا خاطراش لي زومبيروس اللي غاش بتفرق غير ندير في داكشي ديال ولاية باغ اكزومبل ولاية في كاسطون في زوج في كاسطون البويرة في كاسطون في داكشي ديال ولاية يا 40 ولاية سيرفي غير 42 ولاية تيك التاكير ما كاين لي ولاية تيك التاكير لي دايرة غتفضل باغ اكزومبل قبو ولا ولاية الفقايت في خراطة في تزمالك إلا ما ونتوقعش كونتاكتير تنوقع إلا نادي لوني غديوغن كونتاكتير سيدي عايش نادي الحاج كتر خير كيلاوي غديوغن كونتاكتير سبيطاني وقلا خليل عمران راني نادي الحاج كتر خير كيلاوي غديوغن يقيم مثلا فرانس فانو أتن ماركتير بلي كاسم الكايون فهمت أتوقع تيزيوزو قليزون بيرسني في كاس 4 إلى ولاية تيزيوزو ثورة شحال اللي دايرة مثلا أزفول لازازكا فور ناسيونال درع الميزان ويدي مرة قوين يون أتاخذ 11 دوك يقلقين وتصاحنا راه نغو الحقارة وتجي علينا راه بلي كذا راسي سنانك بلي الحق غير واقي جا واقي حاشا وإلا لي زالجيريان كذا يتبع واش من هو الله غالب لا يوجبر عاون 29 أو 21 لا يوجبر هذا مثل كاش اللي غايديروا الخدمة بلا المزية عاون يكون عاونا تشري فيه الدري غير يدفكان خاطرش نعاود ديجا نعاود يظل الناس يبدا كبير يداو راسك كشيليا لو كان الشعب الجزائري يتشغل اليورتيو ويتشرى اليورتيو الساقي ما تشغل غير لازم دفكا يشتاقي مي ذاين يدفكان إذن تتشرى حتى ترى داك لوز نزويدارا غتخدم لوز نزويدارا داك هذا شاد الحقد ولكن كاين الشعب الجزائري غربا وشرقا سقي مغنية حاشا ما السوق تاعنا كل برودوينا والحمد لله دوكا ساقي غاينا لازم نفكا الاثنين في ديفكان الري غازن داني يدفكان فوالا كلا هذا كان سوى المرنان تشل مليح ان شاء الله لنا بالك قلت لي غنعدي السبيطار غنعدي زعما كان يقدر خدمه لنا فهمت كنا غادي نربح نشجع الدار نربح نشجع الدار ماشي ساقي ان شاء الله بصح حتى كلتاقيه اين انا نخدم كذا سوا ان شاء الله نخدم الفرح ماشي الخلعه خاطر في صح الخلع انت قول غاشا مثل انت قول غاشا بشحال كل ذيك قلت ان شاء الله عندها وغير ربي هذيك شنو بيان ابري نخدم الحوايج الفرح تقولها ونغات نخدم تلعق لنا ونتبريسي وراه نخدم عيني اللي انا نخدم ثبوتنا ان شاء الله يعطيك الصحه كنبغي فيك كاين سانسيرمون بهضره سقوليو بالفرح مقارنين تساولا غادي فات كي ريبوندي ديالنا اوروي غير وال انه يربح اقلا ذاك يدوان صافي اركاز ماكيا اركاز قليل هكذا خليلي مليح سينا غاعطيك الصحه مليح خمضه غزال يتزمالتا ما يتزمالتا مالي كومين نظن على هادي ولايه النظر ضربه يدخل من زاد يمكن يديك ربي ان شاء الله الصحه باسكو الصحه يزمر هذيك من بزاف تشكر مليح مليح وطونك بي بي سي تزمالتك تزمالت مره سنين ثاني ميرتيك طاس اكيرنا ربي الخيريك يعطيك الصحه اكزاكتومون اللي خصوصا دينا لي كومين زعما دينا مره مي لا كومين تزمالت دينا اللي خصوصي سلام قران نكون كلا بيسي دينا غنسايوا لي شابيتر سبيسيالي لا سونتينا باش نحرك افيك لا لواي كي قارن نكون نسدو توجور سو الكونطرول فينونسيير سير توجور وزمير بلا تخمدوليش الحاجه كلان كفاسني سير الماكسيموم غير لي لوات سير غندا دافع هكا الحاجه لا سوليسيون داد حركه وفيها بليك شعريه الحمد لله وفيها دعم الحاج يعاوني مليح لو فات كي يتساولا غير قبلي شغل كاع نعاون لا سونتي تزمرتك لو بي اس بي
دايني صراحة دايز نرادينا والله ريفو كي ووال بيسك كاسي زريعة كمي ديه الدارتورة درجز الووال عطيت الصحة. اسمع من داش سنين عميل حاج ماشي تيجي تنقرص ماشي تيجي تنزورس عميل حاج يجي كي لومبيلونس تيقرا لومبيلونس اللي عقلها تسوي موظن الدعوات الخير اضرب المليون القيام ان شاء الله فيها 11 مليار يغرب ولا كونستركسيون ديال بوليكلينيك كارد تا ساكي هذا جينيراتور دوكسيجين اش سنين يا سنين عامل حاج كي صار كي الدنيا الاخر يا خويا اني نخدم ذاك ان شاء الله يديوها سوين الهان يشتي وراوي كيفاش كيتمدى ويعطيك الصحه.